السلام عليكم خوتي اللي راهم يسمعوا فيا في كل مكان و dans le monde entier. C'est un message pour les Algériens, les vrais, ok. تحيا الجزائر ويعيش المغرب normal, ok. واش حبيت نقول لكم؟ راني نشوف بزاف هاد الايامات في المواقع الالكترونية واحد الكلام باسل زايد, ok. رضا الطلياني حركي، رضا الطلياني خائن، رضا الطلياني باع بلادو، رضا الطلياني راح نحولوا الجنسيه، خالد وفضيل ورضا الطلياني بهدلونا. انا ماشي خالد وانا ماشي فضيل، وما تلصقونيش مع ناس اللي ما عندي معاهم حتى علاقه. ماذا بكم خوتي, ok. واش حبيت نقول لكم؟ Je suis un Algérien à 200% et j'aime le Maroc. Je vis en France كيما في المغرب, ok. مرتي مغربيه، ولادي زايدين هنا وما عندي معاهم حتى مشكل، وهذوما ناس المغرب عمرهم ما ديرونجاوني وعمرهم ما ضروني، ونبغيهم ونموت عليهم وعايش معاهم ça fait des années كما كنت في اوروبا وكما راني هنا. حبيت نقول لكم برك يا ناس، انتوما تظلوا تبكيو على الجنسية الفرنساويه اللي قتلونا كاع مالينا وكاع جدودنا واستعمرونا pendant 130 ans، وترفدوا لهم الكابا وتظلوا تبكيو وديروا ف la chaîne. راني نشوفكم في les ambassades، نشوفكم في السفارات كيفاش ديروا الدل الدل باطل, ok. وانتم تجيو تقولوا لي وهذه بلاد مسلمه، عندنا même تقاليد، عندنا les mêmes coutumes، عمرهم ما ديرونجاوني. كاش واحد ديرونجاك كاش نهار مغربي طيح لك في فيسبوك؟ علاش نتوما غير طيحوا البساله؟ روح نن نن روح نن نن. كاش واحد طيح لكم؟ ما كاش اللي طيح لكم، غير نتوما les commentaires تاعكم فيهم كاع تطيح. Là je parle des minables, je parle des minables, parce que الجزائر ربات الرجال, ok، ربات les hommes, ok. انا زدت في الجزائر، لو كنتم عشتوا معنا في العشريه السوداء والله ما تهضروا هكا. حنا تربيت في الجزائر في وقت الارهاب، كنت نخرج من دارنا على 10 تاع الليل في ال couvre-feu، نروح نخدم ونجيب خبزه تاعي وندخل على 9 تاع الصباح، نعطي ليما paquet تاع دراهم نقولها هاكي يما, ok. كنتم عشتوا معنا في ذاك الوقت يعني minables، كنتو كاع ما تخرجوش من الدار، خلي بق ميزلق, ok. سقموا رواحكم. C'est un message à passer, ok. Reda Taliani, un Algérien, je kiffe le Maroc, j'aime le Maroc. طيحوني parce que تصورت مع الملك، معليش علاش طيحوني؟ Parce que تصورت مع جلالة الملك, normal. Moi j'aime le Maroc, j'aime son roi, j'aime son peuple, j'ai aucun problème, ok. Alors بلعوا فمكم بركة وما تهضروا فيا، واللي عنده حاجة يقضيها لي يقضيها لي, ok. تحيا الجزائر، يحيا les Algériens الراقيين اللي عندهم المستوى، les pacifiques, les hommes qui sont ouverts, ok. وهذوما الخرابيش اللي قاعدوا يهضروا في الهضرة الزايده، الخرابيش malheureusement دوكا واش ولا فيهم؟ فيهم des journalistes, ok، ولا même les journalistes عندهم ال niveau هابط. سبحان الله العظيم، ما فهمتش انا وين راه المشكل تاعكم نتوما. كاين زوج طيارات يجيو لكازابلانكا دائما ils sont complets، دائما ils sont complets. يا منافقين باركا ولا بليس, ok. الرضا الطلياني، تحيا الجزائر، يحيى موروكو.